جاية ضاعت الفرصة أمام الحارس جوبر، كان ذلك في اللحظات الأخيرة للمباراة. ويبدو أنه كما قال علي بن عربية بين شوطي المباراة بأنه السر في هزم الحارس جوبر وإحراز الأهداف هو التوغل من الأطراف وليس من الوسط. عندما يكون لديك فريق يلعب بكتلة مثل لوكسمبورغ ويلعب بالطريقة هذه مع كل الفرق، إذا لا تمر من الأجنحة وإذا لم تكسر هذه الكتلة لديك دائما وبدا سيكون لديك دائما مشكلة. وهذا ما حصل للجزائر طوال 90 دقيقة. الفرصة الوحيدة التي جاءت بخطر هي الركنيات أو الضربة الثابتة، وهذه الحركة التي رأيناها منذ لحظات، كرة بين لاعبين وقد جاءت من الجناح مثل ما قلت، ولكن في 90 دقيقة حركة واحدة، فرصة واحدة. كريم زين حاول، بودبوس حاول، ولكن لم يمر من الجانبين. وأحسن الأوقات في هذه المباراة هو عندما تمر من الأجنحة. طيب، خاصة المنتخب الجزائري بين نعيد ونتابع هذه أخطر فرصة كما قلنا في الدقيقة 88 تقريبا بين بنزرداب وربيع مفتاح، الفرصة الأبرز. ولكن المنتخب الجزائري بين الدقيقتين 55 وتقريبا 70 و 75 سلسلة من المحاولات، خاصة من جانب كريم زياني توغلات، وأيضا بودبوز، ولكن العمل الفردي لم ينفع الجماعة في نهاية الأمر. المشكل هو أنك عندما تحاول أن تدخل من الجانبين عدة مرات الدفاع يتفكك شيئا ما ويترك لك مساحات في الوسط، هناك تعود إلى الوسط. ولكن عندما في 90 دقيقة تدخل دخلتين أو ثلاثة من الجانبين زياني أو بودبوس، فهذا لا يكفي لكي تتعب دفاعا متكتل. طيب، المنتخب الجزائري على كل حال في الشوط الثاني قدم ربما مستوى أفضل بكثير من الشوط الأول، ولكن رغم ذلك روح الفريق لا نشهدها في هذا المنتخب. تشعر بأن الفريق باهت شيئا ما وبنتائجه السيئة، وأن تلعب ضد فريق تعبان مثل لوكسمبورغ، فهذا ليس أمرا جيد. المفروض أن كنت تختار فريق أقوى شيئا ما، لأن لوكسمبورغ يدافع وينتظر لا يفعل شيئا آخر. كان لابد أن تلعب ضد فريق هو نفسه يلعب لكي يكسب، لكي يلعب من أجل الكسب. المغرب مثلا لن يلعب ضدك مثل لوكسمبورغ، والفرق التي تلعب ضدك في مثلا تونس لن تلعب ضد لوكسمبورغ، لن تلعب معك مثل لوكسمبورغ. تونس ستحاول أن تهاجم، لكن هنا لوكسمبورغ بدون أي حركة هجومية بالنسبة لهم، وقد لعبوا مباراة جيدة ولن تكون الأمور بنفسها مثل تونس ومع المغرب. ما دمت ذكرت تونس، فقط خبر المشاهدين الكرام بأنه المنتخب التونسي خسر أمام بوتسوانا في التصفيات الأفريقية في المجموعة 11، ولكن ما زالت الحدود قائمة أمام هذا المنتخب التونسي. إذا ما زلنا نتابع هذه المحاولات. كريم بنيامينا سنحت له أيضا هذه الفرصة، ولكن ارتبك على الكل، كأنها رهبة البداية في المنتخب بالنسبة لكريم بنيامينا. نعم، هو كانت لديه كرة ممتازة في المحور، لأنهم أسرعوا اللعب في وقت من الأوقات، ولكن للأسف الترويض لم يكن جيدا، لأنه كان بإمكانه أن ينجز هذا العمل وأن يسجل هدف. فيما يخص فريق تونس فلديه مشكل كبير في التأهل، لابد عليه هذا الفريق، لابد أن يستعيد ثباته ويستعيد عافيته، لأن هذه الفرق المغاربية تونس والجزائر والمغرب تقوم بمجهودات كبيرة، ولكن لا تنجح لحد الآن، وقد فقدت كثيرا من بريقها. وهذه الفرق الثلاثة لابد أن تستعيد طريقة لعبها. جديد الآن في المنتخبات المغاربية بشكل عام، في السابق كانت تعتمد على لاعبين 100% من الأندية المحلية. الآن الأندية التي اللاعبون الذين يلعبون في أوروبا ربما لا يعيشون الأجواء الموجودة داخل البلد. عندما يأتي ويلعب داخل المنتخب الوطني هناك دائما يحدث هذا الصراع بين اللاعبين الذين يلعبون داخل الوطن واللاعبين القادمين من أوروبا، لأنه في نهاية الأمر كما يقول اللاعبون المحليون بين اللاعب الذي يلعب خارج الوطن، فإنه مع نهاية المباراة يأخذ الطائرة ويسافر.
نعم ولا، أنا لا أقول مثل هذا الكلام لأنه عند الذي يمثل البلد المهم أن تعرف كيف تمثل البلد، لأن المستوى في تونس والجزائر والمغرب كان عالي جدا في السابق عندما كان اللاعبون يبقون في البلد. الآن الأقلية الجيدون يلعبون في الدول الخليج أو في أوروبا والمستوى يصبح ضعيف جدا. إذا الأغلبية تأخذ فريق أو مجموعة تلعب في أوروبا وتضيف عليها بعض اللاعبين المحليين، ولكن المستوى ضعيف جدا ولا يسمح للاعبين المحليين بأن يرفعوا مستواهم كي يلعبوا في فرق. ربما الملاحظة مع نهاية هذه المباراة الودية بين لوكسمبورغ والجزائر بين المنتخب الجزائري ما زال يبحث عن نفسه من مدرب إلى مدرب، ما زال المنتخب يبحث عن نفسه يجرب اللاعبين بين هذا اللاعب وآخر، ومشكلة حقيقية للمنتخب الجزائري في إحراز الأهداف، في إيجاد اللاعب الهداف، وقبل ذلك في إيجاد لاعبي خط الوسط الذين يساعدون اللاعب الهداف في المنتخب. أنا أعتقد أن باللاعب رقم بودابوس الذي يمكن أن يساعد كريم زياني عندما بنشيخة يجد هيكلة الفريق مع بوغرة وبالحاج وحليش سوف يستعيد شيئا ما من عافية الفريق، وسوف يسمح لزياني وبودابوس أن يتحررا من الدفاع من الخطة الدفاعية وأن يتقدموا، والذي ينقصنا هي درة الهجوم الذي يمكن أن يسجل أهداف. سعدان وبن شيخة ما زالوا يبحثون عن هذا الهداف. في كل فريق يقال المنتخب الفرنسي في الثمانينات كان ألان جيراس أقصر لاعب، ولكن كان له تأثير قوي على بقية اللاعبين. من هذا اللاعب الذي يمثل ألان جيراس في المنتخب الجزائري مثلا؟ في الوقت الحاضر ومنذ فترة طويلة فهو كريم زياني، وأتمنى أن بودابوس سوف يدفع شيئا ما بنفسه وبقدراته لكي يعين كريم زياني وليعوضه في وقت من الأوقات. وأتمنى وأعيد أن يأتينا مهاجم يخرج من الكتلة ويعول أو أن تعول الجزائر على 3 مهاجمين. طيب، تابعنا هذه المباراة بما لها وما عليها، تعادل 0-0. أنا أعتبره شخصيا بأنه ربما نتيجة مخيبة للأمال، بما أن الجزائر واجهت منتخبا من أضعف المنتخبات في أوروبا، إن لم يكن منتخبا لا يوازي حتى المنتخبات التي ستواجه الجزائر في التصفيات الأفريقية. بالتالي فإن الجزائر ما زالت تبحث على الأهداف كما قلنا، ولكن بين الشوطين علي تسألنا عن دور المدرب في الشوط الثاني. يقال في كرة القدم بأنه بصمة المدرب تظهر في الشوط الثاني. أين ظهرت هذه البصمة؟ هل فقط في تغيير اللاعبين وإدخال الحارس زماموش أم ماذا؟ لا أعتقد أن التغيير لا يدخل في طريقة اللعب. المشكل أنه ربما بن شيخة كان عليه أن يلح شيئا ما على لاعبيه أن يمر على الجانبين، وخاصة أنه أمامك كتلة من الدفاع، بلوك كبير جدا، وهذا مثل لعبة الشطرنج ما بين مدرب لوكسمبورغ ومدرب الجزائر. كان عليه أن يلح عليهم أن يدخلوا من الجانبين من الأجنحة ولا أن يأخذوا الكرة كثيرا، أن يستحوذوا على الكرة كثيرا في الدفاع. يقال أيضا بأنه المباريات التصفيات تقام في أفريقيا، ولكن البلدان العربية المغاربية تذهب لمواجهة المنتخبات في أوروبا في ظروف رائعة مثالية، ولكن في آخر المطاف أنت تواجه منتخبات في أفريقيا، والدليل الظروف التي لعب فيها المنتخب الجزائري في أفريقيا الوسطى. نعم تماما. هو أحسن أن تلعب ضد الفرق الأفريقية الأخرى مثل ما كنت تقول، لأنك تتحضر 10 مرات أحسن. والآن بالنسبة للتلفزيون تجد كثير من الأفارقة تلعب مع فرق أوروبية. قطع سأعود لك، ولكن مباشرة الآن إلى محمد الوضاحي. تفضل محمد، ما هي ردود الأفعال بعد التعادل أمام لوكسمبورغ؟ نعم يوسف، إذن معي اللاعب بن بايال من اللوكسمبورغ واللاعب مجيد بوغرة من المنتخب الجزائري. بن دونك سيتي ان تري بون ماتش. لقد كانت مباراة جيدة بالنسبة لفريقكم ضد الجزائر. سي سور كو سيتي ان بون ريزولتا كونتر الجزائر. نعم، هي نتيجة جيدة جدا ضد الجزائر. لو قبل المباراة واحد قال لي أنك ستقوم ل0-0 فأنا أوقع بالعشرة. في الدفاع كنا جيدين،
très peu d'occasions devant. لم نخلق كثير من الفرص في الأمام لأن لديهم وسط ميدان ممتاز جدا بكريم زياني لاعب كبير جدا. شكرا. محمد كومون vous avez vu لحظة فقط يوسف لو سمحت لأن الأجواء باردة هنا واللاعبون لا يمكن لهم أن ينتظروا كثيرا على أرضية الميدان. مجيد كومون vous avez مجيد كيف ترى هذه المباراة ضد لوكسمبورغ؟ في الشوط الأول سيطرنا على اللعب وحاولنا أن نستحوذ على الكرة، حاولنا أن نسجل هذا الهدف ولكن لم يأتي، وكان على فريق لوكسمبورغ لا يتحرك فوق الميدان أبدا، يلعب بكتلة كاملة. فرنسا تعبت كثيرا قبل أن تكسب ضد لوكسمبورغ بصعوبة، لديهم لاعبون جدد. Ça reste un match amical mais هو مباراة ودية لا تنسى. طيب محمد رجاء علي بن عربية يريد طرح سؤال على مجيد بوغرة. تفضل علي. تفضل. Oui, alors je voudrais poser une question à أريد أن أسأل بوغرة après l'exploit بعد النتائج الجيدة جدا التي قمتم بها للتأهل لكأس العالم والتأهل والتحضيرات لكأس العالم، هل أن الضغط نزل بعد كأس العالم؟ وهل نشعر بتحفيز جديد لهذا الفريق؟ مجيد علي بن عربية en direct de Doha vous pose la question suivante. Après la qualification est-ce que vous sentez maintenant que la pression est tombée après cette Coupe du Monde, et est-ce que vous avez senti une amélioration après les derniers matchs بعد المباريات الأخيرة بعد كأس العالم؟ Je passe le bonjour à M. Ben Arbia. وسلم على علي بن عربية. Oui, c'est vrai que la pression est beaucoup tombée. صحيح أن الضغط نزل كثيرا وخاصة بعد الهزيمة ضد الجابون وضد وضد أفريقيا الوسطى. الآن عندنا مدرب جديد، عقلية جديدة، غضارة جديدة، نظارة جديدة، أسلوب جديد. On découvre autre chose et بدأنا نكتشف أشياء جديدة. وصحيح أن كل شيء سيتغير، أسلوب اللعب والرغبة في الانتصار، وأتمنى أن نستعيد ديناميكية وحركية الانتصارات. شكرا. C'est ce que je pensais moi exactement, c'est-à-dire avec l'exploit exceptionnel qu'a fait cette équipe, بالنتيجة الممتازة التي قام بها هذا الفريق، هذا الفريق الذي لم يكن ممتازا في الكم وفي الكيف، لعبوا كأس عالم محترمة مشرفة، ولكنني كنت قلقا شيئا ما على ما سيحدث بعد كأس العالم. كنت أتمنى أن يتواصلوا العمل سواء كان مع سعدان أو مع بن شيخة لكي نحافظ على هذا الفريق، هذه المجموعة وتحسينها، ولكن الهدف كان التأهل لكأس العالم. ولما انتهى هذا كأس العالم ولعبناه وكأننا انطلقنا من الصفر، وهذا مؤسف جدا لأن كانت هنالك دفعة لابد أن نحافظ عليها، لأنه كان لابد أن نواصل إعانة هذا الفريق وتحسينه، لأن الشعب الجزائري كله والاتحاد الجزائري كله كان وراءه لكي يحافظ عليه وتحسين الكرة الجزائرية وجعلها أحسن فأحسن، لأن كل شيء نزل فيما بعد واللاعبون لا يشعرون بالضغط، وهذا مؤسف. عندما يقول لاعب كمجيد بوغرة بأنه تم تغيير مدرب، تم تغيير عقلية، هذا يعني بأن المنتخب الجزائري من عقلية إلى عقلية، من مدرب إلى مدرب، وليست تلك الاستمرارية التي تتحدث عليها علي. هم لم يغيروا المدرب لأنهم حافظوا على سعدان. هم لم يغيروا سعدان بعد كأس العالم مباشرة. هنا نقول أننا غيرنا المدرب، ولكن هم حاولوا المواصلة. وفي الوقت الذي حصلت نتيجة سيئة وضعوها على ظهر سعدان، في حين أنهم كان عليهم أن يبقوا عليه أو أن يغيروه مباشرة بعد كأس العالم. ثم أخذوا بن شيخة فيما بعد، والأمور ليست بديهية وليست واضحة تماما، لأنه أخذ النتائج والفريق مثل ما ترمي حجرة في الماء.